اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم نور قلبي بنور الفم واخرجني من الظلمات الوهم ربي زدني علما. اللهم نور قلبي بنور الفم واخرجني من الظلمات الوهم ربي زدني علما. اللهم أنت يزدي وأنت نصيري بك أجود وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت يزدي وأنت نصيري بك أجود وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت يزدي وأنت نصيري بك أجود وبك أصول وبك أقاتل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب مجري السحاب اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب مجري السحاب اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور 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 إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. 5-6-7 साल हो गए सिर में दर्द हुआ
ਸਿਰ ਨੂੰ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਤੇ ਇਹ ਕਮਰ ਇੱਥੇ ਆ ਪੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਹੁਣ 1 ਘੰਟਾ ਸਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬੜੀ ਸ਼ਦੀਦ ਦਰਦ ਹੋਈ ਹੈ। यादाश्त कमजोर होती है ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਿਕ ਗਿਆ ਸਿਰ 'ਚ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਵਜ਼ਨ ਹੈ, ਸਿਰ ਭਾਰਾ ਭਾਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਪਾਰਾ ਪਾਰਾ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ, ख्वाब डराने आते, खौफनाक आते। नहीं ऐसा कुछ ऐसा नहीं, मैदा खराब रहता है, हाँ मेदा तो रोटी मतलब सुबह जिस्म के निशान पैंदे ने नहीं नीले नीले इन्ना जगह ते राना वाली जगह ते नहीं नहीं पैंदे। डर लगता है नहीं नहीं लगता। सिर ते दर्द रहती बस, हाँ हाँ बाल गिरते गए ने। बहुत ज्यादा ये अचानक काम शुरू होया या कितने साल हो? तकरीबन 7 साल हो गए 7 साल हो गए। आहिस्ता आहिस्ता पहले शुरू होया फिर बस दिमाग दर्द होता रहा फिर उस बाद पिट्ठन दर्द होता रहा उस बाद बाल डिगना शुरू हो गया उस बाद यादाश्त कमजोर हो गई बहुत ज़्यादा दवाई लैन दम भी करवा दवाइयां भी लईਆਂ बड़ा अच्छा अच्छा ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਵੇਰ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਮਰੀ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਲੂਤ ਹੋਈ ਪਈ ਡਿਲੀਟ ਹੋਈ ਪਈ ਪਿੱਛੋਂ ਫਿਰ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਉੱਠਣਾ ਵੀ ਹੁਣ ਆ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਆ ਕਰਨਾ ਤੇ ख्यालात आते ने कि डराने खौफनाक ख्यालात आते। ऐसा कुछ नहीं कुछ डर वगैरह ख्वाब डराने वगैरह अल्लाह का शुक्र है 5 टाइम नमाज पढ़ती हूँ नमाज पढ़ते जो नमाज पढ़ते उस टाइम तबीयत खराब होती नहीं ऐसा कुछ उसने नहीं ਅੱਜ ਤਾਂ ਜ਼ੋਹਰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਹੋਈ ਉਹ ਅਚਾਨਕ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਿਰ 'ਚ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੀ? ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਘਬਰਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟਾਈਮ? ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਵੀ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਹੱਥ ਪੈਰ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਇਹ ਨੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਪੜਾ ਉਤਾਰ ਕੇ ਕਪੜਾ ਉਤਾਰ ਕੇ ਕੱਪੜਾ ਉਤਾਰ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦਮ ਕਰਾਣਾ? ਨਹੀਂ ਜੀ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك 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 بسم الله بسم الله بسم الله أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر أعيذكما بعزة الله وقدرته من شر ما تجد وأنذر اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر السقما أعيذكما بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعيذكما بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون أعيذكما بكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرز له من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يرج فيها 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 ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فارق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته
أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الزاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس وين حاسد. الله يشفيك، بسم الله يرقيك، بسم الله يبريك، ومن كل داء يشفيك، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر كل داء. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك، من حسد حاسد، ومن كل عين الله يشفيك. अभी की हो रहा है? सिर दर्द हो रही है, नींद आ रही है? नहीं, बस वो वैसे दर्द अगे से तो निठा लीजिए पहले तो और की हो रहा है इस टाइम? कुछ उसी बात की खामोश रहो। भी नहीं इसमें। सिर भरा भरा हो गया, अखा जो सेक नहीं करे। नहीं, जिसम बेजान होया, हाँ, और वो गले ही हो गया से दर्द की वजह था हो जाता है जो शदीद दर्द हो गया। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالتاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور إلى النور إلى النور إلى النور إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور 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 إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون. اللهم أجرني من النار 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 اللهم أجرني من النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وأوحينا إلى موسى أن ألقي ساق وأوحينا إلى موسى أن ألقي ساق فإذا هي تلقف ما يفقون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر
إن الله سيبدله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر ويسوته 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 فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت أعبدي وأنت نصير بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت أعبدي وأنت نصير بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت أعبدي وأنت نصير بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور जल्दी हाजिर हो तो इस टाइम हाजिर है जल्दी सामने आओ يخرجونهم من النور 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 إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم أجرني من النار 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 जल्दी सामने आ जल्दी सामने आओ اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس